في زوايا الكون اللامتناهية، حيث تتشابك خيوط الزمان والمكان. تبرز نظرية النسبية العامة لأينشتاين كأحد أعظم الاكتشافات التي غيرت مجرى التاريخ البشري. لقد كانت ولا تزال عبارة عن ثورة علمية مذهلة تفتح الأبواب أمام فهم جديد وخارق لجوهر الكون وتطوره. تخيل أن كل ما كنت تعرفه عن الزمان والجاذبية قد يتزعزع، وأن الواقع الذي تعيشه ليس سوى جزء من لوحة أكبر بكثير. تتجلى قوة هذه النظرية في مفهوم تمدد الكون الذي أشعل فتيل الثورة. في عام 1929 أطلق إدوين هابل قنبلة معرفية عندما لاحظ أن المجرات ليست ثابتة كما كنا نعتقد، بل تتباعد عن بعضها البعض بسرعة مذهلة. كلما ابتعدت عنك زادت سرعتها، وكأن الكون يصرخ في وجه البشرية: أنا في حالة حركة دائمة. هذه الفكرة كانت بمثابة صاعقة إذ واجهت الشكوك والتحديات، لكنها اليوم تعتبر حجر الأساس الذي يبنى عليه علم الكونيات الحديث. لكن القصة لا تنتهي هنا. في أعماق تلك الفوضى الكونية ولدت نظرية الانفجار العظيم. في عشرينيات القرن الماضي قام جورج لوميتر بالتأمل في أسرار الكون، ليقترح أن كل ما نراه اليوم كان مجرد نقطة متفردة انفجرت لتطلق الكون في اتساعه اللامتناهي. هذه الفكرة التي كانت محط جدل ونقاش تحولت مع مرور الوقت إلى حقائق مقبولة، لتصبح النموذج الكوني السائد، مما يدعونا للتأمل في أصولنا وأصل كل شيء حولنا. ومع ذلك لا يمكننا أن نغفل عن ظاهرة الثقوب السوداء، تلك الألغاز الكونية التي تفوق الخيال. في عام 1916 اكتشف كارل شوارزشيلد منطقة من الزمكان حيث تكمن الجاذبية في أوجها، لدرجة أنها تبتلع كل ما يجرؤ على الاقتراب، حتى الضوء نفسه. كانت هذه الثقوب في البداية مجرد خرافات رياضية، لكننا اليوم نعلم أنها موجودة كأبطال وأساطير في مسرح الكون تتربص في الظلال. لكن تأثير نظرية أينشتاين لم يتوقف عند حدود العلم، لقد امتدت جذوره إلى التكنولوجيا، حيث سطر التاريخ ولادة نظام تحديد المواقع العالمي GPS. تخيل شبكة من الأقمار الصناعية تدور حول كوكبنا في رقص منسق، تحمل ساعات ذرية دقيقة تكاد تنافس الزمن نفسه. هذه الأقمار ترسل إشاراتها إلى الأرض لتأخذنا في رحلة عبر الفضاء، حيث يتم احتساب المسافات وتحديد المواقع بدقة غير مسبوقة. إن النسبية هنا ليست مجرد نظرية، بل هي القوة المحركة وراء دقة هذا النظام المعقد. بينما تتحرك الأقمار بسرعات تفوق الخيال، تتباطأ ساعاتها مقارنة بساعات الأرض، لكن تلك الفروق لا تخفي سحر التوازن الكوني، حيث تلغي التأثيرات المتضادة بعضها البعض، مما يجعل كل شيء يعمل بتناغم تام. وفي خضم هذا المشهد المذهل نصل إلى مصادم الهدرونات الكبير،
LHC أكبر وأقوى مسرع جسيمات في العالم، الذي يقع في قلب سويسرا بالقرب من جنيف. هنا تسارع الجسيمات المشحونة إلى سرعات قريبة من سرعة الضوء لتكشف لنا أسرار المادة وتفتح أبواباً جديدة نحو فهم أعماق الكون. بينما تتداخل كل هذه الاكتشافات مع بعضها البعض، تتجلى أمامنا صورة معقدة مليئة بالدراما والتشويق، حيث يصبح العلم أكثر من مجرد مجموعة من الحقائق. إنه قصة حياة الكون نفسه، قصة تكشف عن أسرار لا حصر لها وتدعونا للاستمرار في البحث والاستكشاف. وفي الزمان والمكان، حيث لا تحدد القوانين الفيزيائية فقط المسارات، بل تشكل آفاقنا الفكرية، نجد أن نظرية النسبية قد أطلقت ثورة عارمة في عالم الفلسفة. هذا المفهوم الجريء لم يحدث زلزالاً في عوالم العلم فحسب، بل حول مفاهيمنا التقليدية إلى غبار في مهب الريح. تخيل أن الزمان الذي طالما اعتبرناه خطاً مستقيماً ليس سوى نسيج من الانحناءات، يتشكل حسب حركة الراصد وحسب قوة الجاذبية التي تمسك به. لنتخيل معاً مشهداً درامياً. شخص يقف على حافة زمنه، يشاهد ماضيه يتلاشى أمام عينيه، بينما المستقبل يتراقص في الأفق. إنه ليس مجرد خيال. وفقاً للنسبية، لا يوجد زمن مطلق، بل كل لحظة تحاك وفقاً للزاوية التي ينظر بها الراصد إلى الكون. إذا كنت في مركبة فضائية تسير بسرعة قريبة من سرعة الضوء، فستجد نفسك تعيش في زمن مختلف تماماً عن ذلك الذي يعيشه أصدقاؤك على الأرض، بينما يمكنك أن تعود إليهم بعد رحلة قصيرة، وستكون قد مررت بسنوات أو حتى عقود بالنسبة لهم. الفيلسوف الذي يجلس في مقهى يعكس على هذه الأفكار متسائلاً: إذا كان الزمان مجرد تصور، فهل يمكن أن نعيد كتابة قصتنا؟ ماذا لو تمكنا من السفر عبر الزمن كالأبطال في الأفلام لنتحدث إلى أجدادنا ونؤثر في أحداث الماضي؟ ولكن هنا تأتي المفارقات المثيرة. إذن ماذا لو قررت العودة إلى الوراء وقتلت جدك قبل أن يلتقي جدتك؟ هل كنت ستولد أصلاً؟ هل ستظل موجوداً أم سيتلاشى وجودك كما لو لم يكن؟ هذه التساؤلات تعزز الدراما الفلسفية. تخيل أنك تواجه خياراً بين أن تكون بطلاً ينقذ العالم أو أن تكون ضحية لمفارقات الزمن. بعض الفلاسفة مثل ديفيد هيوم تساءلوا عما إذا كان كل ما نعتبره حقيقياً هو مجرد وهم. إذا كانت الأحداث مثل لحظات الفرح والحزن ليست أكثر من نسج من الزمان، فكيف نستطيع أن نعطي معنى لحياتنا؟ ولنتحدث عن الأبعاد الأخرى. ماذا عن العلاقة بين الراصد والمرصود؟ هل يمكن أن يكون هناك حقيقة موضوعية يمكن أن نصل إليها، أم أن كل واحد منا يعيش في عالمه الخاص مشكلاً واقعه وفقاً لتجاربه؟ كما لو كنت تشاهد فيلماً، بينما كل مشهد يتشكل بناء على زاوية كاميرتك. في هذه الحالة، كل واحد منا هو مخرج لفيلمه الخاص، حيث يمكن أن تتداخل خطوط الزمن وتتشابك القصص. وهنا تأتي الدراما في أبهى صورها، فالتداعيات الفلسفية للنسبية ليست مجرد نظريات، بل هي تساؤلات تثير الوعي وتدفعنا إلى إعادة التفكير في كل ما كنا نعتقده. لقد قلبت أفكار أينشتاين موازين الواقع لتفتح لنا آفاقاً جديدة للتفكير، حيث يصبح كل شيء ممكناً وكل فكرة قابلة للتحقيق.
إننا نعيش في عالم حيث يتقاطع الخيال مع الواقع، حيث يمكن أن نعيد كتابة تاريخنا وتحدي قوانين الكون في رحلة لا تنتهي من الاكتشاف والتفكر. دعنا نغوص أكثر في عمق هذه الأفكار المثيرة، مستعرضين بعض الأمثلة الشيقة التي توضح كيف أن النسبية ليست مجرد نظرية فيزيائية، بل هي بوابة لعوالم فلسفية مشوقة. لنفترض أنك تمكنت من بناء آلة الزمن مثل تلك التي شاهدناها في الأفلام. تخيل أنك قررت السفر إلى عصر النهضة لتلتقي ليوناردو دافنشي. بينما تتجول في شوارع فلورنسا ترى كيف كانت الأفكار تتشكل وتتناقض في ذلك الوقت. لكن ماذا لو قررت أن تعطيه فكرة عن الطيران؟ هل سيتغير مسار التاريخ؟ الملكيات الفكرية، الحروب، وحتى الاكتشافات العلمية قد تتغير، مما يجعلنا نتساءل: هل نحن نكتب التاريخ أم أن التاريخ يكتب بنا؟ تخيل أنك في غرفة ولادة حيث يتواجد طفل حديث الولادة. وفقاً للنسبية، لن يكون للزمن نفس المعنى بالنسبة للجنين الذي كان يعيش في عالم دافئ ومظلم. بالنسبة له، العالم الخارجي هو مكان غريب ومخيف، مليء بالأصوات والأضواء. لكن بينما ينمو في هذه البيئة الجديدة، يبدأ في فهم الزمن من منظور مختلف. فكل لحظة بالنسبة له هي تجربة فريدة تشكل وعيه. هل يمكن أن تكون التجارب التي نمر بها في حياتنا هي بمثابة زمن نسبي خاص بنا؟ لنتخيل رائد فضاء يتم إرساله في مهمة إلى كوكب بعيد يسير بسرعة قريبة من سرعة الضوء. أثناء رحلته يراقب الأرض من نافذة المركبة، وبينما تطير السفينة يدرك أن الساعات على متن المركبة تسير ببطء مقارنة بتلك التي على الأرض. عندما يعود بعد بضع سنوات يجد أن أصدقائه وعائلته قد أصبحوا شيوخاً بينما لا يزال هو شاباً. هذه التجربة لا تعكس فقط النسبية، بل تبرز كيف يمكن للزمان أن يكون خصماً أو حليفاً، حيث رائد الفضاء أنه عاش حياة مزدوجة، واحدة في الفضاء وأخرى على الأرض. لنستعرض مثالاً مأخوذاً من الخيال العلمي، مثل قصة الجد الشهيرة. تخيل أنك سافرت إلى الماضي وقررت عدم قتل جدك، لكنك بدلاً من ذلك أنقذت حياته. الآن كيف ستؤثر الفعل على وجودك؟ هل ستظل هناك لتشهد نتائج أفعالك، أم ستجد نفسك محاصراً في حلقة زمنية لا تنتهي، حيث تعاد نفس الأحداث بشكل مستمر؟ هنا تبرز الدراما والتوتر، حيث تتداخل الأفعال والنتائج في شبكة معقدة من الزمن. وفي عالم النسبية يحتمل وجود أبعاد متعددة. تخيل أنك تستطيع الانتقال بين عوالم متوازية، حيث تكون هناك نسخ مختلفة من نفسك تعيش تجارب مختلفة تماماً. في أحد هذه العوالم قد تكون رائد فضاء، وفي آخر قد تكون فناناً مشهوراً. كيف ستؤثر اختياراتك في عالم على الآخرين؟ هل يمكن أن تكون لديك القدرة على تغيير مساراتهم أيضاً؟ أم أن لكل منا قضاءه؟ هذه الأمثلة تفتح لنا أبواباً لعوالم غير محدودة من التفكير، حيث تتقاطع الفلسفة مع الخيال، وتخلق دراما مثيرة تجعلنا نتساءل عن طبيعة الواقع وعلاقتنا بالزمان والمكان. إن النسبية ليست مجرد نظرية علمية، بل هي استكشاف عميق لما يعنيه أن نكون بشراً، وما هو معنى وجودنا في هذا الكون الواسع والمليء بالأسرار. دعنا نواصل استكشاف عالم النسبية والأفكار الفلسفية المعقدة من خلال أمثلة أكثر إثارة، حيث يتداخل الواقع بالخيال وتختبر حدود الزمان والمكان.
تصور أنك في مختبر علمي متقدم حيث يتم إجراء تجربة تعتمد على النسبية. العلماء قرروا إنشاء جهاز يمكنك من رؤية نفسك في المستقبل. عندما تنظر إلى الشاشة ترى نسخة من نفسك في عمر 60 محاطاً بأحلامك المحققة، لكن بينما تراقب تلك النسخة تكتشف أنها تعيش حياة مختلفة تماماً، مليئة بالنجاحات والفشل، بل وحتى خيارات لم تتخذها أنت في حياتك الحالية. هل ستسعى إلى تغيير مسار حياتك بناء على ما رأيته؟ أم أنك ستقبل بأن كل خيار هو جزء من مصيرك الذي لا يمكن تغييره؟ تخيل أنك تعيش تجربة حية حيث تتداخل الأحلام مع الواقع. بينما تنام تجد نفسك في عالم بديل حيث لا يوجد زمن. كل لحظة تمر في هذا العالم البديل تجعلك تدرك أن كل قرار تتخذه يؤثر على كل شيء. في أحد الأحلام تقابل نسخاً من أصدقائك، كل واحدة منهم تمثل خياراً مختلفاً اتخذته في حياتك. بينما تتحدث إليهم تبدأ في فهم أن كل لحظة من حياتك هي عبارة عن مجموعة من الخيارات المتشابكة التي تحدد مساراتك. هل يمكنك أن تعود إلى واقعك بعد هذه التجربة بنفس الطريقة التي كنت تفكر بها من قبل؟ لنستعرض قصة مثيرة عن شخص يدعى آدم الذي كان يحاول السفر عبر الزمن باستخدام آلة غامضة. في إحدى رحلاته قرر السفر إلى المستقبل ليشهد كيف ستتطور البشرية، لكنه عندما عاد اكتشف أن العالم قد دمر بسبب الحروب والتغيرات المناخية. هذا الاكتشاف جعله يواجه مفارقة. هل كان من الأفضل لو لم يسافر إلى المستقبل؟ أم أنه كان عليه أن يتصرف بناء على ما رآه ويغير مسار التاريخ؟ هكذا يصبح آدم محاصراً بين واجبه كمشاهد للواقع ورغبته في إنقاذ العالم. ماذا لو أنك تعيش في عالم حيث الزمن ليس خطياً، بل يمكن أن يتسارع أو يتباطأ بحسب مشاعرك؟ عندما تشعر بالسعادة يمر الوقت بسرعة، وعندما تشعر بالحزن يصبح الوقت وكأنه يتجمد. في أحد الأيام تجد نفسك محاصراً في لحظة من الحزن العميق حيث يتعذر عليك الخروج منها. بينما تحاول فهم مشاعرك تبدأ في تجربة الأحداث من ماضيك وتكتشف كيف أثرت تلك اللحظات على حياتك الحالية. هل ستتمكن من التحرر من قيود الزمن أم ستبقى عالقاً في حلقة من الذكريات؟ لنستعرض قصة امرأة تدعى سارة التي تمتلك القدرة على رؤية الأحداث قبل حدوثها. بينما تحاول استخدام هذه القدرة لمنع الكوارث تجد نفسها في موقف حيث لا تستطيع تغيير مصير أحد أحبائها. في هذه اللحظة تدرك أن النسبية ليست فقط في الفيزياء، بل أيضاً في مشاعرنا وقراراتنا. هل ينبغي لها أن تتقبل أن بعض الأمور تبقى خارج إرادتها، حتى وإن كانت تملك القدرة على رؤية ما سيحدث؟ تخيل أنك تدخل بوابة غامضة تؤدي إلى أبعاد متوازية، حيث كل بعد يمثل قراراً مختلفاً اتخذته في حياتك. تجد نفسك في عالم حيث لم تترك عملك، وأنت تعيش حياة مختلفة تماماً. بينما تتنقل بين هذه العوالم تبدأ في إدراك أن كل نسخة من نفسك تحمل تجربة وذكريات مختلفة، مما يجعلك تتساءل: أي حياة هي الحقيقية؟ هل يمكن أن تكون جميعها صحيحة في آن واحد؟
هذه الأمثلة الغارقة في الإثارة والدراما تظهر لنا كيف يمكن لمفهوم النسبية أن يثري تفكيرنا ويعيد تشكيل فهمنا للزمان والمكان، ويمنحنا لمحات عن العوالم الممكنة التي نعيش فيها، سواء في الواقع أو في الخيال. إن هذه الأفكار تدفعنا للتفكير في الخيارات التي نتخذها، وكيف يمكن لكل لحظة أن تشكل مستقبلنا بطرق لا نتخيلها. دعنا نستمر في استكشاف المزيد من الأمثلة المثيرة التي تبرز الأبعاد الفلسفية للنسبية في سياقات درامية وشيقة. تخيل أنك في مختبر علمي، حيث يتم إجراء تجربة على مفهوم الزمن المتشابك. في هذه التجربة يتم ربط ساعتين، واحدة في مكان بعيد والأخرى معك. عندما تضغط على زر في مختبرك، تبدأ الساعة التي معك في التقدم بسرعة، بينما تتوقف الساعة البعيدة تماماً. بينما تتأمل في هذه الظاهرة، تكتشف أنك تستطيع التواصل مع الشخص الذي يمتلك الساعة البعيدة عبر أفكارك. هل يمكنك استخدام هذه القدرة لتغيير مصير الشخص الآخر؟ ماذا لو كنت في وضع يسمح لك بإخبارهم بقرارات حاسمة قد تؤثر على حياتهم؟ لنستعرض قصة رجل يدعى جورج، الذي أصبح معروفاً بأنه حارس الزمان. يقال إنه يمتلك ساعة قديمة تمنحه القدرة على رؤية الأحداث التي ستحدث قبل وقوعها، لكن مع مرور الوقت تبدأ هذه الرؤية في التأثير على حياته الشخصية. كلما حاول أن يتدخل لتغيير مصير شخص ما، كان لذلك تداعيات غير متوقعة. هل سيستمر في استخدام هذه القدرة، أم سيدرك أن بعض الأشياء مقدر لها أن تحدث؟ تخيل أن لديك القدرة على التواصل مع شخص تحبه عبر الزمن. تبدأ في كتابة رسائل إلى شخص يعيش في الماضي، وتحاول التأثير على خياراته. بينما تتعمق في هذه العلاقة، تبدأ في إدراك أن كل رسالة تغير مسار حياته، مما يؤدي إلى نتائج غير متوقعة. هل ستستمر في التواصل، أم ستقبل أن بعض الحب يجب أن يترك ليعيش في الزمن الذي ولد فيه؟ لنستعرض تجربة واحدة من أبطالنا، ماريا، التي تجد نفسها في عالم متوازي تماماً. في هذا العالم لم تتخذ القرارات التي اتخذتها في حياتها، مما يجعلها تعيش حياة مختلفة تماماً. بينما تتنقل بين العوالم، تبدأ في رؤية كيف أن قرارات صغيرة تؤثر على مسارات ضخمة. هل ستختار العودة إلى عالمها الأصلي، أم ستقرر البقاء في هذا العالم الجديد الذي يحمل إمكانيات غير محدودة؟ تخيل رائد فضاء يرسل في مهمة لاستكشاف كواكب بعيدة، لكنه يفاجأ عندما يكتشف أن الزمن في تلك الكواكب يدار بشكل مختلف. بينما يستكشف العوالم الجديدة، يدرك أن الزمن يتصرف ككائن حي، يتغير حسب أفكار السكان المحليين. كيف سيؤثر ذلك على فهمه للزمان والمكان؟ هل سيتمكن من العودة إلى الأرض، أم سيظل عالقاً في هذا الفضاء الزمني المتغير؟ تصور لحظة درامية حيث تتاح لك الفرصة لمقابلة نفسك في سن مختلف. تلتقي بنسخة أصغر منك وتبدأ في التحدث عن الخيارات التي اتخذتها. هذه المحادثة
تعطيك لمحات عن ما كان يمكن أن تكون عليه حياتك لو اتخذت مسارات مختلفة. لكن بينما تتحدث تدرك أن كل خيار يحمل معه عواقب، وأن كل قرار هو حلقة في سلسلة طويلة من الزمن. هل ستستمع لنصائح نفسك أم ستبقى متمسكاً بمسارك الحالي؟ لنفترض أنك تمتلك القدرة على العودة إلى أحداث تاريخية كبيرة، مثل لحظة هبوط الإنسان على القمر. بينما تشارك في تلك اللحظة التاريخية، تدرك أن لديك القدرة على تغيير مجرى التاريخ. ماذا لو أخبرت نيل أرمسترونغ عن خطر معين قبل أن يتقدم؟ هل ستتحمل مسؤولية تغيير النتيجة؟ أم ستفهم أن بعض الأحداث يجب أن تترك كما هي لتشكل مسار البشرية؟ هذه الأمثلة تبين لنا كيف يمكن لمفهوم النسبية أن يمتد إلى مجالات متعددة من التفكير والتجربة الإنسانية. إنها تدعونا للتفكير في الخيارات والقرارات والتجارب التي تشكل وجودنا، بينما تفتح لنا آفاقاً لرؤية العالم من زوايا جديدة. كل مثال يساهم في بناء صورة معقدة وجذابة لكيفية تفاعل الزمان والمكان مع حياتنا، مما يجعلنا نتساءل عن طبيعة الواقع وما يعنيه أن نكون بشراً في هذا الكون الغامض. هناك العديد من أفلام الخيال العلمي التي تستكشف مفاهيم النسبية، الزمن، والأبعاد المتوازية بطرق مثيرة وجذابة. إليك بعض الأمثلة من أفلام لم نتحدث عنها سابقاً، والتي تتناول هذه المواضيع بشكل مثير. انترستيلر، فيلم مدهش موجه من كريستوفر نولان، يستعرض قصة مجموعة من رواد الفضاء الذين يسعون للبحث عن كوكب جديد للبشرية. يستكشف في الفيلم مفهوم النسبية بشكل عميق، خاصة عندما يتوجه الأبطال إلى كوكب يقع بالقرب من ثقب أسود، حيث تؤدي الجاذبية القوية إلى تباطؤ الزمن بالنسبة لهم مقارنة بالزمن الذي يمر على الأرض. The Time Machine، استناداً إلى رواية H.G. ويلز، يتناول الفيلم قصة عالم يدعى أليكس إلفينغتون، الذي يبتكر آلة زمنية للسفر إلى المستقبل. يكتشف أليكس عوالم جديدة ويواجه تحديات كبيرة مع مرور الزمن. الفيلم يستكشف فكرة أن الزمن ليس خطياً، وأن لكل فعل عواقب في المستقبل. Predestination يتابع الفيلم قصة عميل زمن يستخدم في عمليات تجسس عبر الزمن، حيث يتم تكليفه بمهمة لمنع هجمات إرهابية. الفيلم مليء بالمفاجآت والمفارقات الزمنية، حيث يتداخل الماضي والمستقبل بشكل معقد، مما يجعله تجربة مثيرة للتفكير في مفهوم الهوية والزمن. Arrival، فيلم مميز من إخراج دينيس فيلنوف، يركز على التواصل مع كائنات فضائية،
يستند الفيلم إلى فكرة أن اللغة والتواصل يمكن أن يؤثران على كيفية إدراكنا للزمان والمكان. تتعامل الشخصيات مع مفهوم الزمن بشكل غير تقليدي، مما يتيح لهم رؤية الأحداث من زوايا متعددة. لوبر تدور أحداث الفيلم حول قاتل مأجور يدعى جو، الذي يكلف بقتل أهداف من المستقبل. لكن الأمور تتعقد عندما يكتشف أن أحد أهدافه هو نفسه من المستقبل. الفيلم يظهر كيف يمكن أن تؤدي القرارات إلى تداعيات غير متوقعة، ويستكشف مفهوم السفر عبر الزمن بشكل مثير. Coherence. تتناول القصة مجموعة من الأصدقاء يجتمعون في حفل عشاء عندما يحدث حدث غريب أثناء مرور جسم غريب بالقرب من الأرض. يؤدي هذا الحدث إلى ظهور ظواهر غير مفسرة، مما يجعل الشخصيات تتفاعل مع نسخ متعددة من أنفسهم من عوالم موازية. الفيلم يبرز كيف يمكن أن تتداخل الزمان والمكان بشكل غير متوقع. Edge of Tomorrow. في هذا الفيلم يجبر الجندي ويليام كاج على العيش في حلقة زمنية، حيث يقتل في معركة ضد كائنات فضائية ليعود دائماً إلى نفس اللحظة قبل المعركة. مع مرور الوقت يستغل كاج هذه القدرة لتحسين مهاراته وينجح في مواجهة التحديات. الفيلم يقدم منظوراً مثيراً لكيفية تأثير الوقت على القرارات والأفعال. هذه الأفلام تحمل في طياتها أفكاراً عميقة عن الزمن، الوجود والاختيارات، مما يجعلها مثالية لعشاق الخيال العلمي والفلسفة. كل فيلم يفتح أبواباً جديدة للتفكير في كيفية تأثير الزمن والمكان على حياتنا وتجاربنا. هناك العديد من المسلسلات المشوقة التي تستكشف مفاهيم النسبية، الزمن والأبعاد المتعددة، مما يجعلها تجارب مثيرة للمشاهدين. إليك بعض الأمثلة. دارك. تعد هذه السلسلة الألمانية من أبرز المسلسلات التي تتناول موضوع الزمن. تدور القصة حول اختفاء أطفال في بلدة صغيرة، مما يكشف عن شبكة معقدة من العلاقات بين العائلات عبر الأجيال. يتعامل المسلسل مع مفهوم الزمن كدائرة، حيث تتداخل الأحداث في الماضي والمستقبل، مما يخلق حبكة معقدة ومشوقة. The Umbrella Academy. تتناول السلسلة قصة عائلة من الأبطال الخارقين الذين يجتمعون بعد وفاة والدهم بالتبني. تحتوي السلسلة على عناصر من السفر عبر الزمن، حيث يسعى بعض الشخصيات لتغيير أحداث الماضي لإنقاذ المستقبل. تتناول السلسلة التحديات التي تواجهها الشخصيات نتيجة لتداخل الزمن والقرارات التي تتخذها. Counterpart. تدور القصة حول موظف حكومي يكتشف أنه يعيش في عالم متوازي، حيث تتداخل الأحداث بين العوالم. يتناول المسلسل موضوعات الهوية والخيارات، وكيف أن القرارات التي نتخذها
يمكن أن تؤدي إلى عواقب غير متوقعة. تظهر فيه عناصر من النسبية بشكل معقد، حيث يتم استكشاف جوانب مختلفة من الحياة في كل عالم. 11/22/63 مستنداً إلى رواية ستيفن كينغ، يتبع المسلسل قصة معلم يرسل عبر الزمن إلى عام 1960 بهدف منع اغتيال الرئيس الأمريكي جون كينيدي. بينما يستكشف الشخصيات التحديات التي تواجهها في الماضي، يتناول المسلسل موضوعات مثل القدر والاختيار ونتائج الأفعال. The OA تتناول القصة: امرأة تعود بعد اختفاء طويل وتكتشف أنها قد مرت بتجارب غريبة في عالم آخر. تحتوي السلسلة على عناصر من الأبعاد المتعددة والسفر عبر الزمن، مما يجعلها تجربة فريدة تجمع بين الغموض والخيال العلمي. راشيان دول. تدور أحداث السلسلة حول امرأة تعلق في حلقة زمنية، حيث تموت في كل مرة فقط لتعود إلى نفس الليلة. تتعامل القصة مع موضوعات الوجود والاختيار، مما يجعلها تجربة مثيرة للتفكير في كيفية تأثير الزمن على حياة الشخصيات. ويست وورلد. تتحدث السلسلة عن منتزه ترفيهي يعيد إنشاء الغرب الأمريكي، حيث يتفاعل الزوار مع الروبوتات. مع تقدم القصة، تتناول السلسلة موضوعات الوعي والزمن، حيث تتداخل ذكريات الحرفيين مع الأحداث الحالية، مما يخلق تساؤلات حول الحرية والقدر. The Flash. تروي السلسلة قصة باري ألين الذي يتحول إلى فلاش بعد تعرضه لحادث علمي، مما يمنحه سرعة خارقة. تتناول السلسلة السفر عبر الزمن والاختلافات الزمنية، حيث يحاول باري استخدام قواه لتغيير أحداث معينة في الماضي، مما يؤدي إلى تداعيات غير متوقعة. الزمان والمكان في الميكانيكا الكلاسيكية. عندما تخدعنا البديهيات، في قلب الميكانيكا الكلاسيكية يكمن سؤال يبدو بسيطاً: كيف تتحرك الأجسام؟ وكيف يتغير موقعها عبر الزمن؟ لكن مجرد طرح هذا السؤال بطريقة سطحية دون التعمق في معاني المكان والزمان يشبه ارتكاب خطيئة ضد روح الوضوح التي تقدسها الفيزياء. وها قد حان وقت كشف تلك الخطايا. تأملوا المشهد التالي: أنا في عربة قطار تسير بثبات، أحدق من النافذة وأدع حجراً يسقط من يدي، أراقبه وهو يهبط في خط مستقيم نحو أرضية العربة. كل شيء يبدو منطقياً، إلى أن يخبرني شخص واقف على رصيف المحطة أنه رأى نفس الحجر يسلك مساراً منحنياً قطعاً مكافئاً قبل أن يرتطم بالأرض. الآن تطرح الأسئلة الحقيقية: أي المسارين هو الواقعي؟ هل سقط الحجر في خط مستقيم أم في مسار منحن؟ وهل هناك حقاً مكان مطلق تتحرك فيه الأجسام؟ أم أن الحركة نفسها مجرد وهم يتغير بتغير زاوية المراقبة؟ هنا تكمن المفاجأة. لا وجود لحركة مطلقة ولا لمسار مستقل بذاته، فالحجر لا يسلك منحنى مسار وحيداً، بل يسلك مساراً يختلف باختلاف الجسم المرجعي الذي نراقبه من خلاله. في العربة نراه يهبط مستقيماً، وعلى الرصيف نراه يتقوس،
وكل من الرؤيتين صحيحة ضمن مرجعها. في هذا السياق نتخلى عن فكرة الفضاء الغامضة، تلك الكلمة التي لطالما استخدمناها دون أن نعرف معناها الحقيقي، وبدلاً منها نعتمد على فكرة أكثر دقة: الحركة نسبة إلى جسم مرجعي شبه جامد. وعندما نترجم هذا المفهوم إلى لغة الرياضيات نستخدم ما يعرف بنظام الإحداثيات. فبالنسبة لنظام إحداثي متصل بالعربة يسلك الحجر مساراً مستقيماً، أما بالنسبة لنظام إحداثي مرتبط بالأرض فالحجر يسلك قطعاً مكافئاً. النتيجة المذهلة: لا وجود لمسار مطلق، بل كل ما نرصده هو نتيجة لزاوية الرؤية ونقطة الوقوف. لفهم الحركة بشكل كامل لا يكفي أن نرسم خطاً يوضح كيف ينتقل الجسم من نقطة إلى أخرى في الفضاء، فالمسار وحده لا يقول لنا متى كان الجسم في كل نقطة منه. نحتاج إلى ما هو أكثر من مجرد المكان، نحتاج إلى الزمن. أي وصف دقيق للحركة يجب أن يرفق بتحديد زمني لكل موضع على المسار. بعبارة أخرى، لابد أن نعرف في أي لحظة كان الجسم عند كل نقطة. هذه ليست مجرد بيانات إضافية، بل مفتاح لتحويل المسار من رسم هندسي إلى سرد فيزيائي يمكن قياسه ومراقبته. لكن مهلاً، ما هو الزمن الذي نعنيه هنا؟ كيف نعرفه بشكل يجعل من لحظاته أرقاماً قابلة للرصد والقياس؟ في إطار الميكانيكا الكلاسيكية نملك وسيلة عملية للإجابة. تخيل مشهداً بسيطاً لكنه دقيق: ساعتان متطابقتان متماثلتان تماماً في التصميم والدقة، واحدة يحملها رجل يقف بثبات على رصيف محطة القطار، والثانية بيد شخص يجلس عند نافذة عربة قطار يسير بسرعة ثابتة. الآن يتتبع كل منهما حركة حجر يسقط أمامه، تماماً كما في المثال السابق. كل راصد يدون موقع الحجر بالنسبة إلى مرجعه، الأرض أو القطار، عند كل دقة تصدرها ساعته. بهذا الإجراء يصبح الزمن ليس فكرة عائمة أو غامضة، بل سلسلة من قراءات واقعية. نحن نربط كل موقع بمقدار زمني محدد، مقاس باستخدام أداة نثق بها: الساعة. ومع ذلك هناك سؤال يلوح في الأفق: هل يمكن اعتبار قراءات الساعتين متطابقة تماماً؟ هل الزمن الذي تقيسه الساعة في العربة هو نفس الزمن الذي تقيسه الساعة على الرصيف؟ في هذا الطرح الكلاسيكي، نعم، نفترض ذلك. نفترض أن الزمن يسير بذات المعدل في كل مكان، وأن الساعة لا تخوننا طالما بقيت الظروف مثالية. لكن هذا الافتراض يخفي في طياته تحديات غير مرئية بعد. لم نأخذ في الاعتبار أن الضوء لا ينتقل لحظياً، وأن سرعة انتشاره محدودة. هذه الحقيقة ستقودنا لاحقاً إلى مراجعة جوهرية لفكرة الزمن ذاتها. إننا نقف هنا على عتبة الفهم الكلاسيكي للزمن: زمن مطلق، موحد، ومستقل عن المكان، لكنه زمن مؤقت، لأن الحقيقة كما سنرى لاحقاً أكثر غرابة وتعقيداً مما قد تبدو عليه في هذا النموذج الأولي. في قلب الميكانيكا الكلاسيكية نجد قانون القصور الذاتي، وهو الأساس الذي بنيت عليه معظم قوانين الحركة. هذا القانون ينص على أنه أي جسم بعيد بما يكفي عن التأثيرات الخارجية سيظل في حالة سكون أو في حركة منتظمة في خط مستقيم. بمعنى آخر، لا يحتاج الجسم إلى قوة لتستمر حركته، بل إن القوة هي التي تغير حركته. لكن هذا القانون لا يصف فقط حركة الأجسام، بل يشير أيضاً إلى الأنظمة التي يمكننا استخدامها لوصف تلك الحركة بدقة، أي أنظمة الإحداثيات. لنأخذ مثالاً من السماء: النجوم الثابتة، فهي تبدو لنا وكأنها لا تتأثر بالقوى الخارجية وتتحرك بشكل منتظم. لكن إذا استخدمنا نظام إحداثيات ثابت على الأرض سنلاحظ أن النجوم الثابتة ترسم دوائر عملاقة في السماء تكملها في يوم فلكي واحد. هذا يبدو مناقضاً تماماً لما يقوله قانون القصور الذاتي، الذي يفترض أن الأجسام يجب أن تتحرك في خطوط مستقيمة أو تبقى ساكنة. لكن لا داعي للقلق،
فالمشكلة ليست في النجوم، بل في اختيارنا لنظام الإحداثيات. إذا أردنا أن يظل قانون القصور الذاتي سارياً، يجب أن نختار أنظمة إحداثيات لا تتحرك فيها النجوم بهذه الدوائر. هذه الأنظمة التي تظهر الأجسام المعزولة وهي تتحرك في حركة منتظمة هي ما يطلق عليه أنظمة غاليلي المرجعية. هذه الأنظمة ليست مجرد اختيار، بل ضرورة، فقوانين ميكانيكا غاليليو نيوتن لا تطبق إلا في هذه الأنظمة، حيث ينطبق قانون القصور الذاتي. أما في غيرها تصبح القوانين غير صحيحة، وبذلك نكتشف أن قانون القصور الذاتي لا يقتصر على وصف الحركة فقط، بل يساعدنا أيضاً في تحديد الأنظمة المرجعية التي يجب أن نستخدمها لفهم الكون بشكل صحيح. لتحقيق أقصى قدر من الوضوح، دعونا نعود إلى المثال الشهير لعربة السكة الحديدية التي تسير بانتظام. نسمي هذه الحركة حركة منتظمة، فهي موحدة لأن السرعة والاتجاه ثابتان، وانتقالية لأن العربة تغير موقعها بالنسبة للجسر، لكن لا تدور أثناء ذلك. الآن تخيل غراباً يطير في الهواء. إذا راقبنا الغراب من الجسر سنرى أنه يتحرك بشكل منتظم وفي خط مستقيم، لكن إذا نظرنا إلى الغراب من داخل عربة السكة الحديدية المتحركة سنلاحظ أن حركته تبدو مختلفة في السرعة والاتجاه. مع ذلك سيظل الغراب يتحرك في خط مستقيم رغم أنه يبدو وكأنه يغير سرعته واتجاهه. ما يحدث هنا هو أننا نقارن حركتين بالنسبة لنظامين مختلفين. إذا كانت كتلة تتحرك بانتظام في خط مستقيم بالنسبة لنظام إحداثيات كي، فإنها ستتحرك أيضاً بانتظام وفي خط مستقيم بالنسبة لنظام إحداثيات آخر كي، طالما أن هذا النظام الثاني كي يتحرك حركة انتقالية منتظمة بالنسبة للنظام الأول كي. بناء على ما تم مناقشته في القسم السابق، نستطيع أن نصل إلى استنتاج أساسي. إذا كان كي هو نظام إحداثيات غاليلي، فإن أي نظام إحداثيات آخر كي يكون أيضاً نظاماً غاليلياً، بشرط أن يكون في حالة حركة انتقالية منتظمة بالنسبة لنظام كي. وهذا يعني أن قوانين غاليليو نيوتن الميكانيكية تسري على كي بنفس الطريقة التي تسري بها على كي. لكننا لا نتوقف هنا، نذهب خطوة أبعد في تعميم المبدأ عندما نقول إذا كان كي بالنسبة لكي نظام إحداثيات يتحرك بانتظام دون دوران، فإن جميع الظواهر الطبيعية ستسير بالنسبة لكي وفقاً لنفس القوانين العامة تماماً كما هي بالنسبة لكي. وهذا المبدأ يعرف بمبدأ النسبية، ولكن بمعنى محدود. إذا كان المرء مقتنعاً بأن الميكانيكا الكلاسيكية كافية لوصف جميع الظواهر الطبيعية، فلا مجال للشك في صحة مبدأ النسبية. ولكن مع التقدم الكبير في الديناميكا الكهربائية والبصريات، أصبح من الواضح بشكل متزايد أن الميكانيكا الكلاسيكية لا توفر الأساس الكافي لوصف كل الظواهر الفيزيائية. في هذه المرحلة أصبح سؤال صحة مبدأ النسبية مطروحاً للنقاش، ولم يكن من المستبعد أن تكون الإجابة عليه بالنفي. ومع ذلك هناك حقيقتان تؤيدان صحة مبدأ النسبية بشكل كبير منذ البداية. أولاً، رغم أن الميكانيكا الكلاسيكية قد تكون محدودة في قدرتها على وصف كل الظواهر، فإنها تظل موثوقة للغاية عندما يتعلق الأمر بحسابات حركة الأجرام السماوية، حيث تعطي نتائج دقيقة بشكل مذهل. لهذا يجب أن نمنح الميكانيكا الكلاسيكية قدراً كبيراً من الحقيقة، خاصة في مجال الميكانيكا. لكن إذا كان مبدأ النسبية صحيحاً، فإن من غير المحتمل أن يكون غير صالح في مجالات أخرى من الفيزياء. الآن ننتقل إلى الحجة الثانية. إذا لم يكن مبدأ النسبية كما نعرفه صحيحاً، فإن أنظمة الإحداثيات الغاليلية مثل كي، كي التي تتحرك بانتظام بالنسبة لبعضها البعض لن تكون متكافئة في وصف الظواهر الطبيعية. في هذه الحالة ستكون القوانين الفيزيائية بحاجة إلى أن تصاغ بطريقة أكثر تعقيداً.
وفي هذه الحالة سيكون من الضروري اختيار نظام إحداثيات غليلي معين، ولن نتمكن من تطبيق أي نظام آخر إلا إذا كان يرتبط بهذا النظام. في هذه الفرضية سيكون من المنطقي أن نسمي هذا النظام في حالة سكون مطلق، بينما تعتبر جميع الأنظمة الغاليلية الأخرى في حالة حركة. على سبيل المثال، إذا كان K هو النظام الذي يمثل الجسر، فسيكون نظام الإحداثيات الخاص بعربة السكك الحديدية في حركة بالنسبة له.